انفجار قريب منا، الحمد لله ما صار شيء. بعيد كثير بس قوي، بس قوي كثير وصل واحنا عم نصور في الفيديو كليب. معقول مش طلعوا كله برا يا حرام. وقف كل التليفونات. ما بعرف انا قلبي صار عم يوجعني والله. يعطيكم العافية شباب، الحمد لله ما صار شيء. إسرائيل ضربة قنبلة قريبة منا. الحمد لله يا رب، الحمد لله. حسيت قلبي انه طلع والله. استغفر الله. اسفة بس شوفوا الأوضة تبع ال make up تبعي. الحمد لله ما كنا هون، كنا تحت، بس الله يرحم اللي ماتوا، بس حرام خراب. حسبي الله ونعم الوكيل. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سلامتكم بنات، thank you. الانفجار نفسيتي للأرض وأنا.